تعال تعال حبيبي، انت شنو انت؟ وافتخر وبلادي بالروح. اي وش بيك؟